السلام عليكم. دائما في الدروس ديال لا كونتابيليتي جينيرال وصلنا ليبيزود نيميرو 7 exercice numéro 3 pour la présentation du bilan. Donc عندنا les données de la société Somafra, c'est عندها un capital ديال 1 million ديال الدرهم. L'activité ديالها هي la fabrication et la vente des fers à repasser électriques. وعطاونا des éléments ولكن attention في le 31/12/2020 يعني عطاونا des éléments d'actifs et des éléments de passifs. Donc باش نافونسيو دونك باش نحددوا لي زيليمون داكتيف ونحددوا لي زيليمون دو باسيف. شنو قلنا على لي زيليمون داكتيف؟ هما سو كو بوسيد لونتربريز. لي زيليمون دو باسيف هما لي ديت دو لونتربريز. داكوغ. سو كو بوسيد لونتربريز يعني فيها لاكتيف ايموبيليزي. لاكتيف ايموبيليزي هما الحويجات اللي تيبقاو عندنا اكثر من عام في الشركه. لاكتيف سيركيلون هما لي كريونس لي ستوك اي لي تي في بي يعني تيبقاو عندنا اقل من عام، يعني في بارتي د لاكتيف د لونتربريز ولكن تيبقى عندنا اقل من عام. بالنسبه للتريزوري اكتيف فيها كل ما تيتعلق بلا ديسپونيبيليتي. ملي تنهضروا على لا ديسپونيبيليتي يعني الفلوس اللي عندنا في البنكال، الفلوس اللي عندنا في لاكيس، والفلوس اللي عندنا في لي كونت شيك بوستو. بالنسبه لي باسيف عندنا فيه لي دي طال لون تيرم تيتسماو الفينونسمون بيرمانون، تيكون فيه الكابيتال، لومبران، لي فورنيسور دي موبيليزاسيون. كاين عندنا لي ديت تاع كور تيرم فيهم جوج، فيهم لي ديت تاع كور تيرم يعني سكون ابل الباسيف سيركيلون او تريزوري، هما الديون اللي ممكن تسالنا مثلا لي فورنيسور، هما الفلوس اللي ممكن يتسالنا الدوله، هما لي فلوس اللي ممكن يتسالوا لنا لي بيرسونيل ديالنا الناس اللي خدامين معنا، هما لي فلوس اللي ممكن يتسالوا لنا يعني لي زورغانيزم سوسيو بحال لا سي ان اس اس، وهما الفلوس اللي ممكن يتسالوا لنا ايغالمون لي زاسوسي الشركاء ديال المقاوله. وعندنا ايغالمون تريزوري باسيف هما لي كريدي ديسكونت ولا لي فاسيليتي دو كاس ولا لي ديكوفير، يعني دوك الفلوس اللي تتسلنا لا بنك. بحال لا بنك ممكن ناخذ من الكونت بونكير ديال الشركه، ولكن ميم سي اننا عندنا لو كونت روج. شنو هو لو كونت روج؟ بمعنى عندنا زيرو درهم في الكونت وممكن نسحبوا ان سيغتان سوم دارجون، يعني تنتفقوا معاهم سواء نديروا فاسيليتي دو كاس اللي تدوم واحد الاكور تيرم يعني واحد المده ديال 15 يوم، ولا نديروا نديروا فاسيليتي دو كاس يعني اللي فيها 15 يوم ولا 10 ايام تكون اكور تيرم، ولا نديرو ديكوفير اللي تيكون بليس دان نون تيكون العام كله. دونك او ميم طون غادي نكلاسي نهضروا على لاكتيف وشنو هو يعني لا ريبريك ديالو ولا الكلاس ديالو في البيلان. دونك لا بنك سول ديبيتور، لا بنك سول ديبيتور تعني بان الفلوس اللي عندنا في البنكار دونك سي سون اكتيف، دونك وكان داخل في لا تريزوري اكتيف. لا كيس دو ميم سي لاكتيف وداخل في التريزور اكتيف. كابيتال سوسيال، علاش قلنا كابيتال سوسيال؟ سي اون سوسيتي، سي اون سوسيتي سومافرا. داكور، يعني كابيتال سوسيال داخل في الباسيف وبالضبط في الفينونسمون بيرمانون. لي كليون هما الفلوس اللي تنسالوا لي كليون، يعني لي كريون سون فيغ لي كليون، يعني الفلوس اللي لونتربريز سومافرا تتسال لي كليون ديالها. دونك هذوك الفلوس ديالهم ولكن مازال ما تحولوش لا بنك ولا لا كيس ولا كونت شيك بوستو، دونك داخلين في لاكتيف سيركي لون اور تريزورير. اون بران خداو 300,000 درهم حيت بويسكو راس المال ديالهم مليون ديال الدرهم ما كفاهمش، دونك خداو واحد القرض يعني داخل les dettes يعني ديت لون تيرم. كي دي ديت لون تيرم سيتادير فينونسمون بيرمانون. داكوغ. فون كوميرسيال الموقع ديال المحل ديالهم والسمعه ديالهم واللونسين ديالهم والكريدي يعني لو دروا او باي يعني ديال لونتربريز تيساوي 150,000 درهم. دونك سي سون اكتيف وداخل غادي يبقى عندنا اكثر من عام السمعه ديال الشركه اكسيتيرا تيبقى اكثر من عام. دونك سي لاكتيف ايموبيليزي. فورنيسور هما الديون اللي تيساولنا للموردين، ولكن المورد ما يمكنش يتسال اكثر من عام. الى كان تيتسال اكثر من عام تيتسمى فورنيسور دي موبيليزاسيون ماشي الفورنيسور اوردينير. دوك الفورنيسور غادي يكون في الباسيف وغادي يكون بالضبط في الفينونس في الباسيف سيركيلون اور تريزوري. ماتيريال انفورماتيك هما لي زورديناتور ديال الشركه، دونك داخل في لاكتيف وبالضبط غادي يبقى عندنا اكثر من 5 سنوات، دونك لاكتيف ايموبيليزي. ماتيريال اوتياج، الماتيريال اوتياج دونك سي سون يعني لاكتيف ديال لونتربريز وغادي يبقاو عندنا اكثر من سنه. لوتياج هما الادوات باش تنخدموا. مثلا بالنسبه للريستو مثلا اللوتياج ديالها هما دوك الكيسان، هما دوك البراز باش يخدموا، هما بزاف ديال الحوايج باش اللي تيستعملوا. داكور. الماتيريال راه باين بالنسبه ديال لونتربريز هو الماتيريال مثلا باش يخدموا السلعه مثلا، يعني تيكون دي ماتيريال باش يخدموا. كل سوسيتي عندها النوع ديال الماتيريال ديالها. موبيلي دو بيرو هما لي شيز لي بيرو اكسيتيرا. داكور. لي زارموار اكسيتيرا. دونك حتى هو داخل في لاكتيف ايموبيليزي وغادي يكون في ليموبيليز سكون ابل
داخل في لاكتيف وغادي يكون في لي زيموبيليزاسيون، يعني اكتيف ايموبيليزي، حيت بويسكو غادي يبقى عندنا اكثر من عام. ستوك دو ماتير بريمير بويسكو سي اون اونتربريز اندستريال، ستوك دو ماتير بريمير حتى هي سي سون اكتيف، يعني لاكتيف ديال لونتربريز وغادي يبقى اقل من عام داخل في لاكتيف سيركيلون اور تريزوري. ستوك دو برودوي فينو بويسكو سي اون اونتربريز اندستريال دونك غادي يكون في لاكتيف سي سيركيلون. دونك بويسكو الشوز اللي خصنا نعرفو هنايا باننا اون فوا غادي نديرو الحساب بين لاكتيف والباسيف غادي نلقاو بان التوتال ديال الباسيف اكثر من التوتال داكتيف. دونك هنا بويسكو عندنا في لو 31 12 2020 يعني لو 31 12 يعني غادي تكون عندنا ريزولطا. كيفاش غادي نحسبوا الريزولطا؟ غادي نجمعوا التوتال داكتيف ونجمعوا التوتال دو باسيف وغادي نديروا الفرق بين التوتال اكتيف موان التوتال دو باسيف، داكور، وغادي نلقاو واحد الفرق ديال 7520 درهم. هذيك 7520 درهم سي اون ريزولطا، ولكن سي اون ريزولطا اللي هي نيجاتيف، يعني لونتربريز حققت واحد البيرت ديال 7520.